السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نشوفو كونتور سانكرون دي نومبر امبير. دونك من بعد ما شفنا لي نومبر بير، هاد النهار هذا غادي نشوفو لي نومبر امبير. دونك ما تنساوش تشاركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نشوفو لو سيكل دو كونتاج تاعنا. دونك 0 1 3 5 7 اي 9. دونك 0 ميمكنناش نعتبروه سوا من لي بير ولا من لي امبير، دونك غادي نخدمو بهم في لي نومبر بير و لي نومبر امبير. دونك عندنا 0 1 3 5 7 اي 9. تري بيان. غادي نشوفو لو نومبر دو باسكيل، شحال خاصنا من باسكيل باش نخدمو هاد الكونتور نتاعنا. دونك عندنا كونتور سانكرون permet de compter les nombres impairs jusqu'à la valeur 9. Donc compteur c'est 0 1 3 5 7 et 9. Nombre 9 هو le plus grand. Donc عندنا خاصنا نكادريوه entre 2 à la puissance et 2 à la puissance. Donc 2 à la puissance 3 اللي هي 8 و 2 à la puissance 4 اللي هي 16. ناخدو لو 4 هو ديما la puissance le plus grand هي اللي كناخدوها. Donc on a besoin de 4 bascules. دونك هما هادو لي 4 باسكول نتاعنا. ديما خاصني نحدد شنو هو لو بيت لو بوا فيبل ومع لو بيت لو بوا فور. دونك ديما لو بروميي هو لو بيت لو بوا فيبل، دونك هو هذا، و لو بيت لو بوا فور هو لا ديرنيير باسكول. تري بيان. ندوزو نشوفو لا طابل دو فيغيتي نتاعنا. دونك تري بيان. دونك كيما كنشوفو ديما كنعتمدو على ليطا بريسيدون و ليطا فيتور ديال لي باسكول تاعنا. دونك عندنا 4 سورتي، دونك غادي يعطيونا 4 سورتي. دونك عندنا 4 باسكول غادي يعطيونا 4 سورتي. دونك غادي يعطيونا كي 4 كي 3 كي 2 كي 1 بالنسبه هذا ايطاب بريسيدون نتاعهم، وغادي يعطيونا ليطاب فيتور نتاعهم ديال لي ميم باسكول اللي هما كي 4 بليس كي 3 بليس كي 2 بليس كي 1 بليس. تري بيان. دونك كيما كنبدا غادي نبداو لو كونطاج نتاعنا من 0 غادي يمشي ليا ل 1. دونك 0 هو ليطا بريسيدون، هو ليطا بريسيدون. تري بيان. و ابري غادي تولي الان هي ليطا فيتور نتاعنا. من بعد هاد من 0 ل 1 غادي يولي ليا من 1 3. دونك الان غادي يولي ليا في ليطا بريسيدون نتاعنا، و 3 هو ليطا فيتور نتاعنا. ابري غادي يمشي ليا من 3 ل 5. دونك 3 تولي هي ليطا بريسيدون و 5 هي ليطا فيتور نتاعنا اللي هي 0 1 0 1. دونك كنخدمو بسيستيم بينار. تري بيان. من بعد تولي 5 ل 7 اللي هي 5 كتولي ليطا بريسيدون و 7 هي ليطا فيتور. ابري تولي يمشي ليا من 7 ل 9 اللي هي من ليطا بريسيدون 7 وغادي تمشي ل 9 هي ليطا فيتور نتاعنا. ابري من 9 غادي نيغوفونيغ لاياش للزيرو. من هو من 9 غادي نرجع لاياش للزيرو وتولي ليا الزيرو هي ليطا فيتور نتاعنا، ولو سيكل نتاعنا غادي يبقى يتعاود. دونك هكذا كنعمرو لا طابل دو فيغيتي نتاعنا. دونك عندنا ايطاب بريسيدون ديال لي 4 سورتي ديال الباسكول نتاعنا، وغادي يمشيو ليا لواحد ليطا فيتور نتاعنا ديال لي 4 باسكول نتاعنا. تري بيان. دونك غادي ندوزو ان شاء الله باش نطريطيو شاك باسكول لي زونطري نتاعنا. دونك غادي نخدمو بلا باسكول جيكا. غادي نشوفو لا طابل دو ترانزيسيون نتاعنا. انت ترابيل على هاد لا طابل دو ترانزيسيون كما كنشوفو عندنا كي ان كتريبريزونطي ليطا بريسيدون و كي ان بلس 1 ليطا فيتور نتاعنا. دونك هادو هما لي زونطري نتاعنا. نبدا من 0 وغادي تبقى ليا 0. دونك شنو خاصني نكتب في لي زونطري نتاعنا؟ خاصني نكتب فيهم 0 اكس. الا كانت عندي 0 وبغيت نكتب 1 في ليطا فيتور نتاعنا، شنو خاصني نكتب في لي زونطري نتاعنا؟ 1 اكس. عندي 1 وبغيت نكتب 0 في ليطا فيتور، خاصني نعطي لي زونطري نتاعنا اكس 1. كانت عندي 1 وبغيت نخلي 1 في ليطا فيتور نتاعنا، خاصني نعطيهم اكس 0. دونك هذا لا طابل دو ترانزيسيون بور لا باسكول جيكا. تري بيان. دونك كنشوفوا لا رياليزاسيون دو طابلو دو كارنون. ضروري خاصني نحط كما كنقولوا البلون تاعي في طابلو دو كارنون. دونك عندي 4 باسكول، دونك غادي يعطيوني 4 كما كنقولوا 4 سورتي، وهذوك لي 4 سورتي ديال غادي ناخذ ليطا بريسيدون نتاعهم. دونك عندي 4 باسكول، دونك غادي يعطيوني 4 فاريابل. دونك 4 فاريابل غادي يعطيوني 16 كاز. دونك كما كنشوفوا غادي نخليهم في نفس الترتيب باش ناخذ لي فالور نتاعي. دونك كي 4 كي 3 كي 2 كي 1. دونك في الترتيب هذا باش يعطيوني لي شيفر تيل كيلي. تري بيان. دونك فاش كنقول انا 0 0 مع 0 0 غادي يعطيني لا كاز 0. دونك هاد لين هادي مع هاد لين. فاش كنقولوا 0 1 مع 1 1 اللي هي 7. دونك هاد ال 1 مع ال 1 1 غادي تعطيني 7. دونك هاد لانترسيكسيون ديال هاد لي دو لين. دونك الترتيب مهم بزاف. بقى ليا حاجه وحده هما لي نومبر اللي ما مدخلهمش في الكونتور نتاعي. دونك شنو هما لي نومبر اللي ما مدخلهمش في الكونتور نتاعي؟ هما لي نومبر بير و بليس واحد لي نومبر اللي فوق 9 سوبيريور دو 9. دونك كما كنشوفوا لي نومبر تاعي اللي ما مداخلينش في الكونتور اللي هما 2 وال 4
و6 و8 و11 10 12 13 14 و 15. دونك هادو توجور في هاد ليتود نتاعي ديال هاد ليكزيرسيس هذا غادي نعطيهم الاكس. دونك كي سوا لي طون تاعهم ما كيهمنيش لي طون تاعهم واش 0 ولا لا. دونك فاش كنبغي نحتاجهم فاش في سامبليفيكاسيون دي فونكسيون دي زونطري نتاعنا. دونك في هذيك الساعه خاصني نعطيهم يا الاكس يا الان غير بوغ لا سامبليفيكاسيون، غير يساعدوني في لا سامبليفيكاسيون ديال لي فونكسيون نتاعنا. دونك خاصني هادو نكتبهم 2 مع 4 و 6 و 8 و 11 و 10 و 11 و 12 و 13 و 14 و 15. دونك شحال عندي لي نومبر اللي يدخلوا لي في الكونتور اللي هو 0 و 1 و 3 و 5 و 7 و 9. دونك هادو كتبتهم اون نوار. لي اون روج توجور غادي نعطيهم الاكس. تري بيان. من بعد غادي ندوزو لي زيكواسيون دي زونطري نتاعنا. دونك عندي لا طابل دو فيغيتي نتاعنا هو هذا. دونك غادي نطريطي كل باسكول كما كنقولوا بوحدو. دونك غادي نبدا بلا باسكول نيميرو 1. دونك بور لي زيكواسيون دي زونطري بور لا باسكول نيميرو 1 دونك غادي نخلي غير لي كولون ديال لا باسكول نيميرو 1 بالنسبه ليطا بريسيدون و ليطا فيتور نتاعو. دونك غادي ناخذ هاد لا كولون هذا مع هاد لا كولون هذا وغادي نشوف لا طابل دو ترانزيسيون نتاعي ديال شاك كاز شنو غادي نكتب في لي زونطري نتاعنا. دونك هذا هو طابل دو ترانزيسيون نتاعنا وهادو هما لي زونطري نتاعنا. دونك هاد كي ان و كي ان بلس 1 هما هادو. دونك شنو خاصني نعطي الجي 1 و الكي 1. دونك تري بيان. دونك كيما كنشوف بالنسبه لو نومبر 0 كانت عندي 0 ورجعت ليا 1. دونك غنمشي من 0 ل 1. شنو خاصني نعطي لي زونطري نتاعها ل 1 اكس. كانت عندي ال 1 ومشى ليا ال 1 كانت عندي ال 1 ومشى ليا ال 1 كان عندي ال 1 مشى ليا حتى من لو 1 حتى لو 7 عندي من ال 1 ل 1. دونك من ال 1 ل 1 شنو خاصني نكتب لي زونطري تاعنا اكس 0. دونك اكس 0 اكس 0 اكس 0 اكس 0. بالنسبه ل 9 عندي من ال 1 ل 0. دونك عندي من ال 1 0 خاصني نعطيهم الاكس 1. دونك هي هذه الاكس 1. دونك هادو لي زونطري بور لا باسكول ال 1. دونك غادي ندوز بور لا سامبليفيكاسيون بار طابلو دو كارنون. Très bien, donc هادو هما G1 و K1 donc les fonctions des entrées de la bascule numéro 1. donc la fonction G1 خاصني نريبريزونتيها في طابلو دو كارنون. دونك توجور كنا هضرنا على لي نومبر اللي ما داخليناش في لي كونتور نتاعي. دونك هما هادو لي اون روج بقى ليا لي اون نوار. لي اون نوار غادي نريبريزونتيهم ماش من هاد لي دو طابلو هادو. دونك بور لا فونكسيون G1 دونك عندي الزيرو خاصني فيها ال1 دونك كتبت فيها ال1 و 3 و 5 و 7 كلشي عندي فيهم الاكس. دونك هادو عمرتهم اون نوار عمرتهم بالاكس. تري بيان. دونك بوغ لا فونكسيون ديال كا 1 عندي كما كنشوفوا ديما لي نومبر اللي ما داخلينش في الكونتور نتاعنا خاصني نديرهم اون اكس. دونك اللي هما عندي اون روج. بقى ليا لي نومبر نتاعي هما هادو. دونك في الزيرو عندي الاكس. دونك هي هادي الاكس. عندي من 1 جوسكا 7 خاصني الزيرو. دونك عندي هو هذا ال1 هادي 3 5 و 7 هادو كاملين خاصني نعطيهم الزيرو. بقى ليا غير 9 اللي عندي فيه الان. دونك 9 لو نومبر 9 اللي هو 1 0 0 1 اللي هو الان وهاد لا كاز هادي عطيتو الان. تري بيان. دونك غندوزو لا سامبليفيكاسيون ديال لي دو فونكسيون. تري بيان. دونك كيما كنشوف بان عندي لا فونكسيون بالنسبه لجي 1 دونك هاد الاكس هادي اون بو باش نعطيها لو نومبر 1 دونك لي طا 1 دونك غيرجع ليا الطابلو عامر ليا كامل بالان. دونك لا فونكسيون جي 1 est égal à 1. بوغ لا فونكسيون ديال كا 1 كنشوف بان غادي ندير جروبمون دو 16 ما عنديش. دونك عندي زيروات غادي ندوز جروبمون دو 8. دونك جروبمون دو 8 هو هذا. دونك هاد الاكس نعطيه هاد الاكسات اللي داخل ليا في هاد لونسومبل غادي نعطيهم الان وغادي يولي ليا جروب دو 8. دونك جروب دو 8 شنو عندي فيه. دونك عندي بالنسبه لكي 2 والكي 1 دونك تغيروا ليا. دونك ما غادي ندخل حتى وحده فيهم اليميني. بقى ليا بالنسبه لكي 4 كي 3 كنشوف ان الكي 4 هي اللي بقات ليا فيكس من اللي كانت عندي الان ولات ليا الان. دونك لا فونكسيون كا 1 est égal كي 4. دونك غادي تجيني جي 1 est égal à 1 والكي 1 est égal كي 4. دونك هذه بور لا فونكسيون لي فونكسيون ديال من ديال لا باسكول نيميرو 1. دونك تري بيان. دونك ندوزو نشوفو لي زيكواسيون دي زونطري بور لا باسكول نيميرو 2. دونك كيما كنشوفو لي كولون ديال كي 2 بالنسبه ليطا بريزون ليطا فيتور هما هادو. غادي ناخدو هاد لي دو كولون وغادي نحاولو على دو لا طابل دو ترانزيسيون بور لا باسكول جي كا باش نعمر لي زونطري نتاعنا لي دو كولون ديال جي 2 والكي 2. دونك كيما كنشوف انا عندي من كي 2 لكي 2 بليس كانت عندي 0 وبقات ليا 0. شنو خاصني نعطي لي زونطري نتاعنا 0 الاكس. تري بيان. بالنسبه من 0 مشى ليا ل 1 شنو خاصني نعطي لي زونطري نتاعنا من 0 ل 1 خاصني نعطيهم ل 1 اكس. تري بيان.
بالنسبه لان زيرو شنو كان عندي لي زونطري تاعي من الان ومشى ليا الزيرو، خاصني نعطي لي زونطري تاعنا اكس ان. بالنسبه لزيرو ان ان زيرو دونك هادو غادي يمشيو ليا متعاكسين، دونك من زيرو لان دونك شنو خاصني نعطي لي زونطري تاعنا هي ان اكس. بالنسبه لان زيرو خاصني نعطيهم الاكس ان. بالنسبه من زيرو بقات ليا زيرو دونك اللي هي زيرو اكس. دونك هادو هما لا طابل دو فيريتي بالنسبه لي دو فونكسيون ديال لي زونطري تاعنا دو لا باسكول نيميرو 2. دونك ندوزو لا سامبليفيكاسيون بار طابلو دو كارنون. دونك غادي نروبريزونتي جي 2 في الطابلو دو كارنون تاعنا. توجور كنهضر على لي نومبر اللي ما داخلينياش في الكونتور تاعي كنعمرهم اون روج، كندير لهم اكس، بقاو ليا غير لي نومبر اللي عندي اللي داخل ليا في الكونتور. دونك عندي من 0 جوسكا 9. دونك الزيرو خاصني نعطيه الزيرو، بالنسبه للان غنعطيه الان، بالنسبه ل 3 غادي نعطيها الاكس. دونك هذا هو النومبر 3 بالنسبه لاكاز. بالنسبه ل 5 غادي نعطيها الان، بالنسبه ل 7 غادي نعطيها الاكس، بالنسبه ل 9 غادي نعطيها الزيرو. دونك هادي بور لا فونكسيون جي دو. ندوزو الكا 2. دونك الكا 2 كيما كنشوفو دونك عمرنا لي نومبر اللي ما داخلياش في الكونتور ديما اون روج، اون كخوا روج. بالنسبه للطابلو تاعنا كنشوف بان الزيرو فيها الاكس والان فيها الاكس، دونك هما هادو الزيرو والان فيهم اكس اكس. بالنسبه ل 3 فيها الان، بالنسبه ل 5 فيها الاكس دونك هي هادي 5، وبالنسبه ل 7 فيها الان، وبالنسبه ل 9 عندي فيها الاكس. دونك هادو هما لي دو طابلو ديال كارنو بور دي فونكسيون ديال لا باسكول نيميرو 2. ندوزو لا سامبليفيكاسيون. تري بيان. دونك كنشوف بان الكا 2 كنشوف بان عندي الان 1 و 2 عندي فيهم الاكس، دونك ممكن هذوك الاكس نرومبلاسيهم بار 1 وغادي يولي ليا كا 2 عامر ليا الطابلو دو كاربون تاعها غير بالان. دونك كا 2 ايتيغال ا 1. بالنسبه لا فونكسيون ديال جي 2 كنشوف عندي جروب دو 8 ما عنديش، جروب دو 16 ما عنديش، جروب دو 8 ما عنديش، ندوز لجروب دو 4. دونك جروب دو 4 هو هذا. دونك كنشوف بان عندي من الكي 4 والكي 3. دونك الكي 4 بقات ليا 0 وبقات ليا 0 اي فيكس، دونك كناخذ كي 4 بار. وبالنسبه للكي 2 مع الكي 1 كنشوف هاد اللين هادي مع هاد اللين كنشوف الان ديالاش ديال الكي 1 اللي بقات ليا فيكس. دونك غادي تكون تساوي ليا جي 2 هي كي 4 بار فوا جي فوا كي 1. وبالنسبه لكا 2 ايتيغال ا 1. تري بيان. دونك هي كي 4 بار فوا كي 1 والكا 2 ايتيغال ا 1. ندوزو نشوفو لا فونكسيون بالنسبه لا باسكول نيميرو 3. دونك كيما كنشوفو لي كولون ديال ليطا بريسيدون كي 3 وليطا فيتور ديال كي 3 بليس غادي ناخدوهم وغادي نشوفو لا طابل دو ترانزيسيون بور لا باسكول جي كا وباش نديرو لي فونكسيون ديال جي 3 والكي 3. تري بيان. دونك كنشوف من 0 0 من 0 0 شنو عندي لي زونطري تاعنا خاصني نعطيهم 0 اكس. دونك 0 اكس 0 اكس. بالنسبه ل 0 ل 1 و 0 بالنسبه ل 0 1 بالنسبه لو نومبر 3 كنشوف من 0 ل 1 لي زونطري تاعنا خاصني نعطيهم ل 1 اكس، خاصني نعطيهم ل 1 اكس. بالنسبه ل 5 عندي من 1 ل 1 دونك خاصني نعطي لي زونطري تاعنا اكس 0. بالنسبه ل 1 0 دونك خاصني نعطي لي زونطري تاعنا اكس 1. بالنسبه ل 0 ل 0 خاصني نعطيهم 0 اكس. دونك هادو هما لي دو فونكسيون دو لا باسكول نيميرو 3 جي 3 و كي 3. ندوزو بور ريبريزونتي سور الطابلو دو كارنون بور لا سامبليفيكاسيون. دونك هادو هما لي دو فونكسيون تاعنا جي 3 و كي 3. ندوزو لا طابلو دو كارنون تاعنا. دونك توجور كنعمر لي نومبر اللي ما دخلياش في الكونتور تاعي باش بكخوا روج، كيبقاو ليا غير النومبر اللي دخل ليا في الكونتور. دونك كنشوف ان الزيرو فيه زيرو والان فيه زيرو، دونك هما هادو زيرو زيرو. بالنسبه ل 3 فيها الان، دونك هذا هو النومبر 3 اللي هو الان. بالنسبه ل 5 و 7 فيهم اكس اكس، دونك ها 5 ها 7 دونك اكس اكس. بالنسبه ل 9 عندي فيها زيرو. دونك هذا طابلو دو كارنون بور لا فونكسيون جي 3. دونك لونطري جي 3 ديال لا باسكول نيميرو 3. ندوزو ل 4 3. ل 4 3 كنشوف بان عندي 0 و 1 و 3 دونك فيهم اكس اكس اكس، دونك ها الاكس ها الاكس ها الاكس، دونك ها 0 ها 1 ها 3. بالنسبه ل 5 فيها 0 دونك هي هادي 0. بالنسبه ل 7 فيها ال 1 وبالنسبه ل 9 عندي فيها الاكس. تري بيان. دونك ندوزو لا سامبليفيكاسيون ديال بار طابلو دو كارنون ديال لي دو فونكسيون نتاعنا. كنشوف بان جروب دو 16 ما عنديش، غادي ندوزو جروب دو 8. دونك جروب دو 8 دونك هو هذا. كنشوف بان هاد الان مع هاد الاكس هادو غادي نرومبلاسيهم بالان غادي يعطيوني جروب دو 8. و سي لا ميم شوز بالنسبه لا فونكسيون ديال كا 3. دونك حتى هي عندها جروب دو 8. دونك جروب دو 8 راهم متساويين، دونك غتجينا جي 3 ايتيغال كي 3 ايتيغال. دونك كنشوف بان الكي 4 كي 3 صغيرات ليا، دونك ما غاديش ندخلها، غيبقى ليا غير كي 2 مع الكي 1 عندي 1 مع 1 0.
دونك كي 1 تشونجات ليا دونك إليميني غادي تبقى ليا غير كي 2 دونك غتجيني جي 3 إيتيكال 4 إيتيكال كي 2 تري بيان دونك هادي بوغ لا فونكسيون بوغ لا باسكول نيميرو 3 ندوزو نشوفو لي زيكواسيون دي زونطري بوغ لا باسكول نيميرو 4 دونك كيما كنشوفو عندي لا كولون ديال ليتا بريسيدون كي 4 مع لا كولون ديال كي 4 بليس ديال ليتا فيتور غادي ندوزو با الي دو لا تابل دو ترانزيسيون بوغ لا باسكول جي كا باش نصاوب لي زونطري ديالاش ديال لي فونكسيون جي 4 و كي 4 كنشوف عندي من 0 0 من 0 0 من 0 0 من 0 0 دوك من 0 حتى ل 5 من ليتا بريسيدون ليتا فيتور نتاعي شنو خاصني نعطي لي زونطري نتاعنا خاصني نعطيهم 0 اكس دونك 0 اكس 0 اكس 0 اكس 0 اكس بقى ليا من 0 ل 1 اللي عندي فيها في السات 0 ل 1 خاصني نعطيهم ل 1 اكس دونك هي ديال 1 اكس من 1 ل 0 شنو خاصني نعطيهم الاكس 1 دونك وذلك غادي نكون خرجت لي فونكسيون ديالاش ديال لا باسكول نيميرو 4 غادي ندوز لا سامبليفيكاسيون ديالهم دونك اون ريبريزونتي سور طابلو دو كارنو دونك جي 4 ديما كنبدا بلي نومبر اللي ما دخلياش في الكونتور نتاعي كنديرهم اون كخوا روج بالنسبه لي نومبر الاخرين غادي نشوف بان الزيرو والان والتخوا والسانك عندو كاملين فيهم زيرو دونك هو هذا الزيرو وهذا هو الان وهذا هو التخوا وهذا هو السانك درت لهم الزيرو بالنسبه للست عندي فيها الان وبالنسبه للناف عندي فيها اكس تري بيان بالنسبه لا فونكسيون ديال كا 4 ديما كنحط لي نومبر نتاعي اللي ما دخليش في الكونتور كيبقاو لي لي زوطر نومبر كنشوف بان الزيرو والان والتخوا والسانك والست عندي كاملين فيهم الاكس والنف عندي فيها الان دونك النف عندي فيها الان لي زوط غادي ياخذوا ليا الاكس ابار لي نومبر اللي ما داخلينياش في الكونتور نتاعي دونك ندوزو لا سامبليفيكاسيون بار طابلو دو كارنو كنشوف بان الكا 4 الى جينا ورومبلاسينا هاد الاكساس كاملين بالان غادي يجينا عامر بليا بالان دونك الكا 4 غادي يساوي ايتيغال ا 1 بالنسبه لا فونكسيون ديال جي 4 كنشوف جروب دو 16 ما عنديش جروب دو 8 ما عنديش غادي ندوز جروب دو 4 دونك جروب دو 4 هو هذا كنشوف بان 0 1 من 1 1 دونك الان ديال من ديال كتخوا هي اللي بقات ليا فيكس دونك انا حسبت بها ومن بالنسبه لكي 2 والكي 1 كنشوف من عندي من 1 1 ل 1 0 دونك الان ديال كي 2 بقات ليا فيكس دونك كتجيني هي كي 3 فوا كي 2 دونك جي 4 ايتيغال هي كي 3 فوا كي 2 والكا 4 ايتيغال 1 من بعد ما خرجنا لي زيكواسيون دي زونطري ديال لي 4 باسكيل دونك هما هادو دونك الباسكيل نيميرو 1 دونك جي 1 ايتيغال 1 والكا 1 ايتيغال كي 4 بالنسبه للباسكيل نيميرو 2 عندي جي 2 ايتيغال كي 4 بار فوا كي 1 والكا 2 ايتيغال 1 بالنسبه للباسكيل نيميرو 3 عندنا جي 3 ايتيغال كي 3 ايتيغال كي 2 بالنسبه للباسكيل نيميرو 4 عندنا جي 4 ايتيغال كي 3 فوا كي 2 والكا 4 ايتيغال 1 دونك هادو هما كما كنقولوا لو غران طرافاي نتاعنا لي كونتور سانكرون بالنسبه لي كونتور سانكرون دونك هذا هو كما كنقولوا لا غران طرافاي اللي خصنا نديرو هما لي زيكواسيون دي زونطري نتاعنا دونك ندوزو ان شاء الله باذن الله لا سيميلاسيون سير لوجيسيال بروتوز على بركه الله غادي نشوفوا لا سيميلاسيون تاعنا سير لوجيسيال بروتوز دونك اول حاجه كنبداو بها هي لورلوج دونك عندنا كونتور سانكرون دونك الكونتور سانكرون غادي يكون عندهم ميم اورلوج دونك غادي نديرو لي لورلوج نتاعي لشاك باسكيل دونك لا باسكيل نيميرو 4 نيميرو 3 numéro 2 et numéro 1 très bien donc après غادي نشوف les équations نتاعنا donc نشوفوا les équations نتاعنا pour la bascule numéro 1 عندنا J1 est égal à 1 ou le Q1 est égal à 4 très bien donc J1 خاصني نعطيها le Q1 donc très bien donc il y a du J1 غادي نعطيها VCC ou bien 5 volts très bien بالنسبه للكا 1 غادي نعطيها هي الكي 4 دونك هي الكي 4 تاعنا très bien دونك هذا بالنسبه لي زونطري ديال لا باسكول نيميرو 1 بالنسبه لا باسكول نيميرو 2 عندنا واحد البورت لوجيك اي غادي نستعملوه الكي 4 بار فوا كي 1 والكا 2 ايتيغال ا 1 très bien دونك الكا 2 غادي نعطيها ل 1 دونك غادي نحاول باش نعطيوها ل 1 دونك هو هذا غادي نجرو الان من الفي سي سي بقى ليا الكي 4 غادي نعطيه واحد لو بورت لوجيك اللي هو هذا الاي عندي الكي 4 بار دونك غادي نمشي باش نجيب الكي 4 بار دونك هي هادي الكي 4 بار بقى ليا مع الكي 1 دونك الكي 1 تري بيان دونك هذا بالنسبه لونطري ديال لا باسكول نيميرو 2 دونك هي كي 4 بار فوا كي 1 بالنسبه لجي 3 ايتيغال كي 3 ايتيغال كي 2 دونك هادو متساويين
دونك نجيو متساويين هما هادو ندير لهم جوج وغادي نعطيهم الكي دو. تري بيان. بالنسبة لا باسكول نيميرو 4 عندنا كي 3 في كي دو و كا 4 ايتيغال ا 1. دونك كا 4 غادي نعطيها ل 1 دونك غادي تكون كتساوي ليا هي كا 2 دونك هادو غادي نعطيهم لي 2 دونك هاد كي 4 كتساوي ليا الكا 2 كتساوي ليا الكا كتساوي ليا الجي 1 دونك عطيتهم لاش ل 1 بقى ليا جي 4 ايتيغال هي كي 3 فوا كي 2 دونك غادي يجيني واحد البورت لوجيك اللي هو اي تري بيان اللي هي كي 3 وغادي نجيبو لها كي 1 تري بيان. بقى ليا لي سورتي نتاعي دونك هذا هو كما كنقولوا هو البلي فور هو الكي 4 بالنسبه لكي 3 وهذا كي 3 بالنسبه هذا الكي 2 لو ديرني هو لو بلي فابل. تري بيان. دونك هذه هي الشيما نتاعنا. ندوزو لا سيميلاسيون تاعنا دونك خاصنا يافيشينا 0 3 5 7 et 9 دونك غادي نبداو ب 0 ابري 0 ل 1 3 5 7 et 9 revenir à 0 دونك كما كنشوفوا لا سيميلاسيون تاعنا اكزاكت حسبت لينا غير لو نومبر امبير من 0 جوسكا 9. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو كان عجبكم ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.